دعاء وتمجيد له عليه السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله. الحمد لله الذي تجلى للقلوب بالعظمة واحتجب عن الأبصار بالعزة واقتدر على الأشياء بالقدرة، فلا الأبصار تثبت لرؤيته ولا الأوهام تبلغ كنها عظمته. تجبر بالعظمة والكبرياء وتعطف بالعز والبر والجلال وتقدس بالحسن والجمال وتمجد بالفخر والبهاء وتجلل بالمجد والآلاء واستخلص بالنور والضياء، خالق لا نظير له وأحد لا ند له وواحد لا ضد له وصمد لا كفو له وإله لا ثاني معه وفاطر لا شريك له ورازق لا معين له والأول بلا زوال والدائم بلا فناء والقائم بلا عناء والمؤمن بلا نهاية والمبدئ بلا أمد والصانع بلا أحد والرب بلا شريك والفاطر بلا كلفة والفعال بلا عجز، ليس له حد في مكان ولا غاية في زمان، لم يزل ولا يزول ولن يزال كذلك أبدا، هو الإله الحي القيوم الدائم القادر الحكيم. إلهي إلهي عبيدك بفنائك سائلك بفنائك فقير بفنائك. إلهي عبيدك بفنائك سائلك بفنائك فقيرك بفنائك. إلهي عبيدك بفنائك سائلك بفنائك فقيرك بفنائك. إلهي لك يرهب المترهبون وإليك أخلص المستهلون رغبة لك ورجاء لعفوك يا إله الحق. ارحم دعاء المستصرخين واعف عن جرائم الغافلين وزد في إحسان المنيبين يوم الوفود عليك يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.